السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يكون يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة هنتكلم عن نبات الألانتيرا. نبات الألانتيرا من النباتات الخارجية، وممكن تزرعه داخلي بس هيبقى في مكان مفتوح، يعني مكان مش داخل البيت. ممكن في البلكونه، في التراس لو عندك تراس كبير شويه. مهم يكون مكان داخله شمس او داخله ضوء شمس. تمام. طيب، الالانتيرا من النباتات الزاحفه، المداده كمان، يعني هي المداده الزاحفه، يعني الاثنين زي بعض. الالانتيرا في من بتتغير لونها، او هي في منها لونين. في منها الاخضر اللي انتم شايفينه اللي معانا النهارده ده اللون الاخضر، وفي منها اللون الاحمر. وانا عن نفسي، عن تجربتي يعني معاها في الشغل، في خلال السنه، يعني هي نفس الزرعه الخضراء دي في خلال السنه ممكن تلاقي لونها غير بقى احمر. تمام. لما بتكون متربيه في مكان مظلل شويه بتلاقي لونها مخضر زي كده، يعني يكون لونها اخضر زي ما انتم شايفين. لما بتكون في مكان درجه الحراره فيه شويه عاليه بيبتدي لونها يغير، يبقى اللون الاحمر. طيب، الالانتيرا بتطلع زهريه صغننه بين العقد كده، يعني بين كل عقده وعقده تلاقي فيه هنا، هتلاقي فيه زهريه بيضه كده لونها، يعني هي مش مهمه قوي، ما بتبقاش باينه قوي. طيب، الالانتيرا الناس بتستخدمها، او المشات اللي بيستخدموها اصحاب المشات او اصحاب المزارع او اصحاب الحدائق بيستخدموها في التحديد. لو انت عندك حوض معمول بالنجيله وعايز تحدد، عايز تكتب اسم في مكان، بتستخدم زيها زي الشيح وزي بقيه الحاجات الفيلر اللي ممكن تعمل بيها تحديد للاحواض، او ترسم بيها حاجه، او تكتب بيها اسم، او الكلام ده كله. هي حلوه، نبات سريع النمو، بينمو بسرعه جدا وبيتشكل. ومن اكتر مميزات النبات الالانتيرا ان هي كل ما تقصها كل ما بتبتدي تفرش اكتر، وتبتدي تطلع معاك اكتر، وتبتدي ورقتها تكبر اكتر. وبتحب، والتسميد بيبان عليها على طول بسرعه، يعني لما بتسمدها بيظهر عليها على طول التسميد، بتفرش على طول في الارض، بتدي منظر جميل، وبتبقى مكوشه كده، عامله زي ليها شكل ظريف يعني. حسب قصتك انت ليها، يعني انت قصتها مثلا بتقصها عشان اسم، بتقصها عايز تعرضها، عايز ترفعها، عايز تخليها طويله شويه لفوق، دي كله في ايديك انت وانت بتقص. فهي بصراحه من النباتات الرائعه، سهله التعامل، سهله الاكسار. يعني انت كل ما تقص اعمل لها اكسار، ازرع، كل ما تقص ازرع، ما عندكش مشكله. طبعا لو انت عندك خلاص بكفايه وكميات كبيره، ما عندكش مشكله. انا طبعا عشان بزرع بكميات كبيره، فانا ما عنديش مشكله في ان انا ممكن افوت مره، ممكن اقص وارجع اعمل لها اكسار يعني. فانا ما عنديش اي مشكله في ان انا اعمل لها اكسار بكميات كبيره، لان انا بحتاجها بكميات كبيره. طيب، نخش بقى ان هي بتحتاج ايه وما بتحتاجش ايه. اول حاجه الضوء، زي ما قلنا. هي نبات محب للإضاءة جدا جدا جدا، يعني ما ينفعش داخلي جوه البيت في الضلمة، لازم في مكان مفتوح مكشوف، في حرارة، في ضوء شمس ساطعة. ينفع في البلكونة، ينفع في التراس، ينفع لو في حديقة المنزل. في حديقة المنزل في الشمس المفتوحة اوبن اير ما فيش مشكلة، تحت الشمس على طول مباشر بتطلع وبتبقى جميلة وممتازة وزي الفل. بس في مشكلة واحدة في موضوع ان انت تزرعها في الجنينة في الاماكن الحر قوي. لو انت بتزرع في اماكن حر قوي هتعيش كل حاجة، بس لازم تبقى المية حلوة. لو بتصرف مية مالحة نسبة الملوحة عالية فيها بتأثر عليها، يعني لما تكون درجة الملوحة عالية، درجة ملوحة المية عالية وحرارة شديدة بتأثر عليها، بتخلي لونها يبهت، وبتخليها تكش كده، ما بتطلعش بسهولة، ما بيبقاش ورقتها كبيرة، تبقى شكلها مش حلو. طيب، تمام. ده بالنسبة للإضاءة. بالنسبة للري، لو في الحديقة بره انت بتشرب، لو هتسقيها كل يوم في حديقة بره في الجنينة في الحر في الصيف ما عندهاش مشكلة. قعدت برضه يومين ثلاثة ما سقيتهاش في الشتاء، 4 أيام 5 أيام في الشتاء، أسبوع، ما عندهاش برضه مشكلة، شغاله. يعني هي كده بتشتغل وكده بتشتغل مع ارتفاع درجه الحراره. لو بترشها كل يوم مفيش مشكله. لو في الشتاء وقعدت اسبوع ما خدتش ميه برضو ما عندهاش اي مشكله خالص. هو نبات طول السنه موجود، خضره على طول دايم. طيب، يبقى كده بالنسبه للاضاءه وبالنسبه للري. بالنسبه للتسميد،
كل يا جماعه عايز اقول لكم على حاجه في الموضوع بتاع التسميد بالنسبه للنباتات الزاحفه دي او النباتات الورقيه. لو انت زارع جرجير، زارع بقدونس، زارع كزبره، زارع فجل، زارع خس، كل النباتات الورقيه دي وكل الزواحف اللي زي كده او النباتات الزاحفه اللي زي دي تعتبر، انا بعتبرها زي النباتات الورقيه بالظبط كده، يعني بعملها نفس المعامله، ان هي يعني اديها نيتروجين اكتر. الحاجات الورقيه دي تحتاج النيتروجين اللي هو اللي سوري النيتروجين بيحتاج النيتروجين اكتر. اديها يوريا، اليوريا ممتاز بالنسبه لها، بس ما تكترش عليها باليوريا لان اليوريا بتبقى برضه حاميه فممكن تاذيها. عندك ان بي كي اوكي، ادي ان بي كي ممتاز ليها برضه. ما عندكش ولا ده وعندك اسمده طبيعيه اللي هي الاسمده العضويه، اديها اسمده عضويه برضه ممتازه، بتعيش زي الفل وما عندهاش اي مشكله خالص. طيب خلاص يبقى خلصنا الاضاءه، خلصنا الري، خلصنا التسميد. نخش على الاكثار. اكثار الالانتيرا بطريقتين، يا اما بالتفصيص ان انت بتاخد عود من الارض او من قصريه زي كده وبتبتدي تطلعه من القصريه وبتقسمه 2 نصين يعني او 3 أو 4 زي ما انت حابب وبتحطه في القصاري خلاص. او بالقص انت بتاخد الاجزاء الطرفيه دي وبتزرعها. هنعمل دلوقتي كل ده عملي ان شاء الله واوريكم ازاي احنا بنعمل الكلام ده كله، وسهله جدا وسريعه جدا في النمو، ومن النباتات من اسهل ما يمكن ومن اسرع ما يمكن. يعني انتوا لو تخيلين دولك انا عاملهم ما كملوش مثلا اسبوع ما شاء الله. بصوا عاملين ازاي، يعني انا ده عامله ما كملش اسبوع زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. تمام. بصوا اوريكم برضو واحد اللي هم دول شايفين اهم، بص طويله قد ايه، ده كله ما كملش اسبوع. طيب ممكن تحطها في البلكونه، تعمل في صناديق او في احواض وتبقى مهدله، بتهدل هي وبتمد في الارض. وكل زي ما قلنا قبل كده هي محبه جدا للقص، قص وما يهمكش قص وسيبها تدوس لها ابتدت تكبر، يعني قص وسمد ودي ميه حلوه ممتازه وبتعيش معاك طول السنه وزي الفل وتلاقيها ملت المكان وبقت جميله. طيب نخش بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف هنعمل لها اكسار دلوقتي بالطريقه بتاعتنا. طيب احنا قلنا عشان تعمل اكسار او تشتغل يا جماعه على اي حاجه انت بتعمل لها اكسار، من عقله لبذره لاي حاجه، عندك حاجتين مهمين جدا جدا جدا: الصرف ونظافه القصريه. الصرف اللي هي الفتحات، ده مهم جدا. موضوع الفتحات ده يا جماعه والله مهم مهم مهم، في بالذات في البلاستيك. يعني انت لو بتزرع في بلاستيك من الحاجات المهمه جدا. بتزرع في فخار بيختلف شويه، هقول لكم ليه دلوقتي. الفخار كده كده هو في مسام بتبقى موجوده في الفخار فبتسرب الميه. يعني الفخار نفسه لو انت هتزرع في قصريه فخار زي كده غير القصريه البلاستيك الفتحات دي لازم تبقى موجوده. الفخار حتى لو ما فيهوش فتحات، انت في الغالب هتلاقي الفخار فيه فتحه واحده بس تحت هنا كده، لكن الفخار كده كده بيعمل نضح، بيطلع الميه بره الزياده. يعني هو كده كده اصلا بيحتاج حتى سقيه اكتر من البلاستيك. في الفخار غير البلاستيك، ولازم البلاستيك لازم يبقى نظيف، والفخار برضه لازم يبقى نظيف، بس البلاستيك اكتر. يبقى من ضمن الحاجات اللي تنجح معاك العقله او تنجح معاك البذره او تنجح معاك الشتله او تنجح معاك اي حاجه، ان انت حاجتك تبقى عارف انت بتتعامل مع ايه. بلاستيك يعني فتحات تهويه ممتازه خلاص، فتحات عشان خاطر الميه الزياده تنزل تخرج. الميه الزياده قعدت جوه القصريه، الشتله بتاعتك باظت، العود اي حاجه انت حطيتها باظت خربت خلاص. طيب الفخار قلنا قبل كده لسه قايلين دلوقتي ان الفخار يحصل له نضح خارجي، فما عندوش مشكله ان هو يبقى فيه فتحه واحده. كنا زمان ما بقاش فيه فتحات خالص وبنحط له بس شويه زلط او شويه كسر فخار تحت وبنزرع في قلبيه برده، كان بيشتغل وزي الفل ما بيحصلش اي حاجه. طيب علشان تزرع في قصريه زي كده قلنا لازم تبقى ايه؟ قصريه نظيفه. طيب لازم ما تعبيش القصريه للاخر. تمام. هما كل الشركات بتبقى عامله لك حز، شايفين الحز ده يا جماعه في قلب القصريه؟
ما تعلاش عنه، ما تزيدش لحد هنا. هو مش عامل لك الحاز ده عياء، هو عامل لك الحاز ده عشان ما تطلعش عنه، عشان الميه والري لان انت لو طلعت لحد هنا هتروي ازاي؟ الميه اصلا هتطلع بره او هتاخد لك الطينه وتطلع بره. فدايما خليك تحت عشان تاخد مساحه للميه كويسه. خلاص، يبقى احنا كده اتكلمنا عن البتموس. التربه اللي هنشتغل عليها هو بيحب التربه الخفيفه، يعني الالانترا بتحب التربه الخفيفه. رمله وبتموس، بتموس وبرلايت. عايز تحط في رمله بس انا بعد كده في حلقه جايه ان شاء الله اقول لكم ليه بتبقى الرمله انا ما بحبهاش قوي في الزراعه لوحديها منفرده لاسباب معينه هقول لكم عليها في حلقه ازاي تقدر تحافظ على العقله ان هي ما تبص لما نجاح العقل، يعني انت تعمل عقله وما تخربش يعني. خلاص طيب. يبقى التربه اللي انت هتشتغل عليها البتموس مع الرمله 1:1 او 2 بتموس ل1 رمله. خلاص، وما تعبيهاش على الاخر عشان زي ما قلنا تقدر تحط ميه براحتك. طيب زي ما انتم شايفين انا عايز اقلل لكم دي شويه عشان تشوفوا اكتر. هنجيب قصريه البتموس دي اهي. اسف على اهتزاز التصوير عشان البتموس تقيل. بصوا يا جماعه اهو، انا هاخد الجزء العلو ده اللي هو اللي طول شويه وهعمل كده كانك بتقصها في الجنينه. بص هي بعد كده بتديك الشكل ده، ما عندكش مشكله. بعد يوم او يومين بص تلاقي كل ده ابتدى يطلع تاني ومفيش اي مشاكل. بمسك كده وبشيل بس الورق اللي تحت ده اهو زي ما انتم شايفين اهو عشان ما يعملش عفونه. وبمسك دول كده اهمك، وباجي في القصريه زي كده الصغيره بتاعتنا اللذيذه دي، وباجي في النص وبروح زارعهم. وبعد كده بحط شويه بتموس صغيرين على الحواف كمان في حاجه مهمه قوي عايز اقول لكم عليها. لما بتكون القصريه انت مش معبيها على الاخر وهتجربها انت بنفسك وتعرفها، الحاجات دي بتبقى بعد كده انت بتشوفها بالتجارب وبالتعامل مع النباتات. الوضع ده كده شايفين انا ايدي اهي ماسحه على البتاع. بتعمل ايه؟ بتعمل انت كفر او بتعمل حمايه للعوامل الخارجيه للنبات. تلاقي الجزء ده يطلع بسرعه، بتلاقي النبات ده يطلع بسرعه ليه؟ لان القصريه محافظه عليه من بره بس من فوق حاجات بسيطه. تمام. وبعد كده بتروي، عشان في ناس طلبت ان انا اروي ريه بسيطه خالص زي ما انتم شايفين اهي بتعبي. شايفين؟ والزياده بتنزل تحت في الارضيه. خلاص سقيناها، والميه الزياده زي ما انتم شايفين بتبتدي تنقط بتخرج من الفتحات زي ما قلنا. والنبات بالظبط اسبوع 10 ايام وهتبص تلاقي بقى حاجه جميله زي اللي انتم شايفينها ديت اللي موجوده في الصوره بالمنظر ده كده. تمام اهي دي الالانتيرا. عايز تشوف التفصيص ما عندناش مشكله، ممكن اوريك التفصيص برضو، مع ان هو التفصيص احنا عملناه كتير بس برضو نعمل لكم او نوريكم ازاي تفصص حاجه في قصريه مثلا زي دي. شايفين هي اصلا كده خلاص جدرت اهي، مجدره كل دي جذور جديده، بس طبعا هو جذور جديده مش قديمه. ف دايما يا جماعه الطريقه دي لما بتيجي تمسك قصريه هتنقلها او هتفتحها او هتشيل منها زرعه لازم بالطريقه دي كده اهو. بتدوس هنا شويه كده وبتروح شايل اهو. طبعا هي لسه جذورها خفيفه لان زي ما قلت لكم هي لسه مزروعه ما كملتش 10 ايام، بس شايفين ما شاء الله نسبه الجذور عاليه وجميله. فبتيجي واخد كده اهو، تاخد جزء اهو. شايفين الجذور طالعه ازاي؟ بتاخد جزء زي كده والجزء التاني وبتزرعهم في قصريتين مختلفتين كل واحده لوحديها برضه هنوريكم ازاي. لو هي دي حتى اللي احنا كنا شغالين فيها ممكن تزرعها لوحديها في قلبها، ممكن تعمل كده لو هي مبلوله ميه خلاص عشان تقدر تحافظ عليها.
اهي، وبتنزل بيها في القصرية زي كده، وبعد كده شوية بيتموس حوالينها زي كده بالظبط اهو. وبتكون برضو زي ما قلنا بتوطي البيتموس لتحت، وبنسقيها اهي زي ما انتم شايفين. خلاص سقيناها، وبتسيبها زي ما قلنا في مكان يكون في الفترة الأولانية لازم يكون مكان مظلل، ما يبقاش مكان مفتوح للشمس. وطبعا هنزرع دي برضو في قصرية تانية، ما عندناش مشكلة. خلاص، يا رب يكون استفدتوا من الفيديو النهاردة، وكانت حلقة خفيفة ما طولتش عليكم. ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير لأصدقائك، واللي مشتركش في القناة أول مرة يشوفنا يشترك، عشان إن شاء الله يوصلكم كل جديد. وأشوفكم إن شاء الله على خير في فيديو تاني مع نبات تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.